اهلا وسهلا، مرحبا بكم جميعا على الناس ديال فيسبوك باب كندا Solutions. كنتمنى منكم تبارطاجيو وديروا des likes، الله يخليكم، باش ما يكونش شي مشكل في ال live. والناس على اليوتيوب، كنشكركم جميعا على باب كندا وكندا والعالم، بارطاجيو les vidéos. شكرا لكم من اي بلد، كنشكركم ومرحبا بكم. وغنتكلم لكم على جوج المواضيع مهمة جدا جدا، وخصكم تسجلوا. الناس اللي فيهم دائما الشروط يتسجلوا في اسرع ما يمكن، كيف غادي نوريكم. كنتمنى ان كتسمعوني والصوت مزيان، الله يخليكم، باش شي واحد ياكد لينا انه الصوت مزيان. شكرا لكم. باش نعرف واش الصوت راه هو هذاك، باش ما نكونش نتكلم على فراغ. الصوت مزيان؟ bon، كنشوف انا راه الصوت كاين مزيان هنا في التليفون ديالي. bon، شكرا لكم. وغادي ناخذ شي مكالمات باش نجاوب دائما على شي اسئلة سريعا. 5 sur 5، شكرا. فهمت حماق، شكرا لك. راك عامل واحد الاسم زوين هذه، فهمت حماق. oui، كاينه في كندا هذه القضية هذه، راك فهمت حماق. 5 sur 5، شكرا لكم جميعا. اعطوني شي وقت الله يخليكم، المكالمات من بعد، حيت كاين واحد المواضيع مهمه. غندخل في الموضوع مباشرة باش ما نطولوش. خصكم تسجلوا. فاش غادي تسجلوا؟ غادي نوريكم. كاينه، درت جوج حلقات، كاينه Nouveau-Brunswick، New Brunswick، هذه مقاطعه anglophone et francophone، كتقبل جوج اللغات، الناس ناطقه بالانجليزية ولا بالفرنسيه. غادي تعمل deux événements majeurs في 2022، 2021، 2022، جوج تظاهرات استقطاب عمال اجانب، غادي نوريها لكم. ممكن ترجموا le site، حتى le site ديالهم officiel بالانجليزية بالفرنسيه، يعني حتى الدول العربيين كيسمعوني راه ممكن تعملوه بالانجليزية، ما كنتوش متمكنين من الفرنسيه. وكاين كيبيك، جوج الحوايج. غادي ندخل للموضوع الاول باش تشوفوا كيفاش تسجلوا وتعملوا هذا الاشتراك في هذا l'événement. كيف كتشوفوا معايا، événements de recrutement internationaux à venir. كنتكلم معكم من New Brunswick، Nouveau-Brunswick، هذه ال site d'immigration ديالهم، ministère d'immigration ديالهم. امتى غادي يكون؟ 2021 2022 hiver، recrutement virtuel secteur forestier et transport. وكاين مهن اخرى. شوفوا مزيان هنا، recrutement international à venir، هادشي كله غادي تشوفوه، غادي تقراوه، غادي توجدوا. خصكم توجدوا المعلومات ديالكم، الوثائق ديالكم كما يجب، ما تسرعوش. هذه ما فيهاش premier arrivé premier servi، فيها le meilleur qui gagne، فيها la crème de la crème، يعني الناس اللي فيهم الشروط وفيهم الكفاءات هما اللي غادي تختاروا، لان هذا programme ديال هذه المقاطعه. غادي نخلي لكم دائما le site فين غادي تسجلوا. غادي تكليكيو supposons على هذه s'inscrire، هاي recrutement، فيها كلشي، mécanicien، هاد الشيء كلشي اللي كيهمني انا. غادي تشوفوا من بعد نتوما شنو هي المهنة ديالكم، اش خص يكون عندك. قراو هادشي الله يخليكم وما تسرعوش. en forme JPG ou PDF، خص يكون عندكم passeport، الا كنتي في شي بلاد مقيم فيها، يعني carte de résidence. الناس اللي في اوروبا ولا في دول الخليج ولا شي حاجه، تكون عندكم la résidence. كنتي supposons من المغرب ولا من الجزائر، تونس ولا موريتانيا، ولا وعايش في الامارات، تكون عندك une résidence باش تقدر تقدم. Votre passeport، sinon من البلاد ديالك راك تعطي ال passeport ديالك. هادشي كله، évaluation، diplôme، ال CV ديالك على الطريقة الكنديه، يكون عندك هادشي كله. غادي نخلي لكم le site ديالو باش تشوفوه على خاطركم، حيت بدينا نشرحوا كل نقطة غادي يطوال هادشي. دخلوا المعلومات ديالكم، حتى غادي تملؤوا الاستمارة مباشرة وغادي تصيفطوها directement هاد وزارة Nouveau-Brunswick، le site d'immigration ديال Nouveau-Brunswick. ديروا المعلومات الاصلية الحقيقية وبدون اخطاء، بدون اخطاء. هادشي ما غاديش انا كنوريكم. ديروا ال courriel ديالكم هنا، تعاودوا، يعني البريد الالكتروني كيف ما كيعطيني، لان ما كتبش courriel. je comprends. هنا télécharger، ما غاديكم ما ديروا بها، لانها la politique ديالهم، ما خصكش تكذب، ما خصكش تعطي معلومات خاطئه، sinon راه جريمه، راه بصح جريمة هنا. Fausse déclaration راه جريمة في كندا. راه كاينين الناس، وتكلمت في حلقات، كاينين الناس رجعوا لهم 15 20 عام، جاو هنا comme résident permanent، ولات عندهم الجنسيه، وكيديروا تحقيق. بعض المرات كيديروا هكاك، كيختاروا des dossiers، هذه l'immigration، oui، كيختاروا dossier par hasard وداروا تحقيق، كيبداو يفليو، يعني كيبداو يدققون البحث، راه من حقهم، وكيلقاو ان كاينين des fausses déclarations. ملي كدير شي حاجه كتصرح بها وتكذبتي فيها في الاول، ريفوكاو له la citoyenneté وريفوكاو له la résidence permanente ورسلوهم للبلدان ديالهم. هادشي راه كاين، وانا بغيتو l'accès، droit de l'accès sur l'information، راه كاينه في l'immigration ولا في les agents frontaliers. هذا راه موضوع كبير وتكلمت فيه، علاش خص تكون مهم تكتبوا الحقيقه. هنا ديروا I agree وديروا sauvegarder suivant. انا ما تعطينيش، كتعرفوا، لان ما عمرش هادشي. علاش؟ هنا من بعد عارف اش غادي يطلبوا لكم، غيطلب لكم تيليشارجيو الوثائق ديالكم، ال CV، هادشي كله اللي شفتوه هنا كله غادي تيليشارجيوه، la page votre passeport، un visa، résultat test linguistique، الناس اللي عندهم français en anglais، rapport d'évaluation، يعني المطابقه الشواهد، ال CV ديالك، ال CV ديال المدام ولا ديال المسيو ديالك، يا الزوج، الزوجه، شوف شكون ال requérant principal. يعني ماشي ضروري ولكن من الاحسن، راه كيعطي des points. كاين اللي ما كيبغيش يدخل الزوجه ولا الزوج، ولكن ثقوا بيا راه كيعطيو des points في l'évaluation ديال ال dossier ديالك. هذا هو المهم. غادي نرجع للموضوع. Nouveau-Brunswick، غتقول لي سميتو le site، غادي نحطو لكم، غنحاول نحطو هنا في ال commentaire، ها هو، sinon غادي نحطو ملي نسالي الحلقه غادي نحطو. كيف كتشوفوا الناس اللي متبعه ال live، راه هو على كنظن عاد توصلوا به على الفيسبوك ولا على اليوتيوب باش تقدموا مباشره ديال Nouveau-Brunswick. راه باغيين عمال اجانب 2022 بواحد العدد مهم كبير. كاين الموضوع الثاني، journée Québec. Québec دائما قلتها في الحلقات السابقه، الناس اللي متبعين الامور، راه باغيين 90 الف حاليا. هذا رئيس وزراء، كنا كنتكلموا ولا كنتو كتعقلوا 50 ألف مهاجر لكيباك بوحدها، شويه قال لهم بغيت 70، شويه دابا قال لهم 90 ألف و90 ألف، وداروا ديك l'entente، اتفاقيه مع gouvernement fédéral باش يسرعوا الاجراءات وباش يحيدوا l'EMIA، l'EMT في بعض القطاعات باش تدخل في اسرع ما يمكن. كيباك خصكم تسجلوا فيها. غنخلي لكم، انا نعطيكم عاوتاني اش كنركز عليها لان هذه فرصه. Québec، journée Québec monde، كيف كتشوفوا ها هي. كنتكلموا خصكم تعملوها avant le 24 جونفي. راه c'est comme ça باش هذا هو الحل الوحيد بالنسبه للناس اللي كتشوفوا هاد الحلقات باش تقدر تهاجر لكيبيك ولا لكندا. انا كنفضل، كاين بزاف البرامج، كاين بزاف الطرق، ولكن من اسرع واحسن الطرق مؤخرا هاد 4 سنين و3 سنين الاخرى هما عقود العمل، les offres d'emploi، les permis travail. هادشي علاش كنركز لكم بحال هاد الامور هادي، journée Québec، هادو هو Nouveau-Brunswick. كاينه British Columbia، غادي نتكلم عليها اسبوع ولا اسبوعين تتاكد هم. غادي قلت لكم مقاطعه انجليزيه غادي تعمل واحد البرنامج اسهل. ونزيدكم حاجه قبل ما نكمل لكم journée Québec avant le 24 جونفي. ها هم، Québec recrute partout au monde, à l'international, c'est ça, يعني باش تعرفوا le Québec recrute dans plusieurs domaines. Bon، هادشي كله recrutement international باش تعرفوا، راه لا تخاطب المقيم بكيبيك، sans Québec monde ولا Québec international، لا تخاطب المواطنين ولا الكيبيكيين ولا المقيمين، كتخاطبكم نتوما. كيفاش؟ ها هم: administration، génie، hôtellerie، manufacture، production، santé، technologie de l'information، transport et mécanique، كلهم. Voir les offres d'emploi disponibles. كيفاش غادي تقدم؟ خص يكون عندك un compte، دائما كنقولها لكم، كنظن الناس ني Mon Québec، Mon compte Québec en-tête، يكون عندكم un compte هنا. الناس اللي عندهم tant mieux، اللي ما عندوش غادي نرجعوا ديروا créer un nouveau compte ودخل المعلومات ديالك، الاسم، اسم عائلي، ال courriel ديالك، mot de passe. Confirmation تعاودوا, j'accepte, j'ai lu, soumettre. انا ما تعطينيش. ومن بعد يطلب لك ال système ال CV ديالك والامور ديالك. الناس راه كنظنوا وليتو كتعرفوا هذه هي الطريقة باش تقدموا في كيبيك.